اهلا بيكم في قناة وحيد صابر. اشترك بالقناة ويعمل share و like للفيديوهات، لكن التعليقات للأسف مفيش وقت للتعليقات. عرفت شفت السؤال؟ اي نعم. شنو جوابك؟ دنبوس عن السيم. ها؟ دنبوس السيم. دنبوس؟ اي هم سيم. هم سيم غلط. زين اريدك تقولي لي صفحة 7 صعبة، صعبة صفحة 7 4 مرات سريعة. ما اقدر اغلط وياها. غلطي مو مشكلة، وإذا غلطتي؟ صفحة؟ اي 7 صعبة. صعبة. زين انه بتقولين صعبة صفحة 7. صعبة. ها يلا. ها. ما اقدر. يلا لا ترحم يلا نرحمها. ما اقدر والله. منا ما اقدر. ها ما اقدر. صفحة 7 صعبة. اي صعبة. صعبة صفحة 7. يلا 4 مرات سريعة، مو صعبة. سريعة دعاقي. صفحة صعبة. يلا انت يا رب ان شاء الله تتزوجين. يلا. شنو؟ صفحة نعم 7 صعبة، وصعبة صفحة 7. صفحة 7 7 77 شنو؟ يلا. صفحة 7 7. ما اقدر. زين اكو واحد هو شاب وشايل سيم بجيبه، ليش؟ حتى ينظف اسنانه. ها؟ اول مرة اشوف واحد ينظف اسنانه بسيم. خل اعطيها ورده، خل اعطيك ورده بيها سيم. هاي الورده بيها سيم. حتى شنو؟ حتى ينظف اسنانه. يلا زين. قولي لي صفحة 7 صعبة. صفحة 7 صعبة. اي صعبة. صفحة صعبة 7. زين راح اسأل السؤال. السؤال يقول اكو ملكة، تعالوا يمي، اكو ملكة اول ملكة وضعت صورتها على النقود، من هي؟ ما اعرفها. ما تعرفها. ها مين؟ حتى ما حد يربح. ما اعرفها. ما اعرفها. ما اعرفها. ها؟ سؤال صعب. سهل. سؤال سهل؟ ايه كله. يعني شو اعطي السؤال السهل؟ يعني شنو السؤال السهل؟ ما ادري فد شيء. يعني ليش انت تعرفين اعطيك اياه السؤال. فد شيء سهل انت ببالك يعني كلش يعني شنو مثلا؟ ما ادري كيفك انت. كيف يعني شو اعطي السؤال سهل مثلا؟ إيه شيء سهل يعني نقدر نحله. اكو واحد صعد فوق العمارة جاوبوه هذا. وقع بالطشت. اكو واحد صعد على السطح وشيت على راسه. لا شيت على راسه ليش؟ ما ادري. شلون؟ حتى ينفتح دماغه. تقول حتى ينفتح دماغه. اليوم ما اعرف، ما محظوظين ويانا. محظوظين اي والله، ما محظوظين، بس المهم المشاركة. والله انا قلت لكم خيرها بغيرها. اي ان شاء الله. شكرا لكم. شكرا ان شاء الله عيني. شكرا لمشاركتكم. شكرا لكم. اذا احبتي المشاهدين اكيد خيرها بغيرها ينتقل من انت بخير. كل عام وانت بخير. وانت بخير. شو اشوفك قاعد عاقل. ها؟ ليش عاقل؟ لا والله ما ادري. واكو عاقل بهالدنيا؟ ما ادري اشوف. وين زوجتك؟ صف. راح اسالها تشوفها بالله، راح اسالها سؤال. يابا يقول انا عاقل، شو تقولين؟ من هو؟ اوقف لا تباعين عليه، لا تباعين عليه، لا عوفي عوف. يقول طبعا انا اعقل رجل ببغداد. لا يعني وسط. وسط. اخر مرة صار بيها عاقل ايش وقت؟ ها؟ يعني يوم عصبي يصير عاقل. حلوة حلوة. تقول يصير عاقل. ها؟ مرات. ليش انت وكح؟ هو ماكو واحد هسه مو وكح بالدنيا هاي. بعد لا تصير وكح. عادي بعد. زين قبل لما نسوي كاعه بالمدرسة ايش كانت تسوي لك المعلمة؟ الله اتذكر. تقرصني من اذني. وهالمسطره. امي افتح ايدك من الصبح الجو بارد. ايه. مسطرتين بعد ما احس بالوجع، تقوم هاي تتذكر قبل لما المعلمة تقول لنا جيبوا لي مسطرة؟ إيه. واول ما تنكتل بيها منو؟ انا طبعا إيه. اول ما كنت يعني ويجيبها شلون هيك يرتبها والجو بارد. إيه. قبل كان الجو ابرد. ولا اخطفها واروح ما خلي قلبي مجروح، ولا اخطفها واروح ما خلي قلبي مجروح، وعيونها بالعشق تبوح بديار تضوي نوارا، وعيونها بالعشق تبوح بديار تضوي نوارا. ولا اغني موال يشغل بالا وفكارا، ولا اغني موال يشغل بالا وفكارا. خلينا ليالي طوال حكي القمر محتارة، خلينا ليالي طوال حكي القمر محتارة. هم مدرسة؟ يلا ما راح نسألها تدرسين ما يخالف. ايه ها؟ وعلي صدق مليون بمليون، مليونين ودروس خصوصية 5 ملايين، ألف عافية. ها؟ لا ما أعرف. وجائزة جدكم هاي ايش قص؟ اليوم عدلة مو؟ ها تسلم. اي عدلة. يلا من هي الملكة شو اسمها؟ قلت إيزابيل. اليزابيث؟ ايه. ماكو اختيارات؟ راح اقول لك وكح خيرها بغيرها. انت قلت خيرها بغيرها، وانت مبروك لك يا رب ان شاء الله تقضون اوقات عيد سعيدة. شكرا لكم. اذا احبه المشاهدين اكيد تحياتنا لكل التدريسيين اساتذتنا الغالين اللي وصلونا لهاي المرحلة، واحنا خير. اشوف يعني ضايجه. لا بالعكس. ما ضايجه؟ لا ما ضايجه. زين اذا ما ضايجه اريدك تقولي لي صفحة 7 صعبة، صعبة صفحة 7، 4 مرات اعطيك جائزة. صفحة 7 صعبة. اي النوب صعبة، صعبة صفحة 7. والله عمي بطلة. يلا قولي لي 4 مرات اعطيك جائزة. هسه قلت 2. لا هاي وحده. صفحة صعبة. طبعا شوفي ما اول مرة كيف باي باي شلون انطلق اول مرة. يلا يعني ايدي عشان شوي شوي شوي. صفحة 7 صعبة، صعبة صفحة 7. صفحة 7 صعبة، صعبة صفحة 7. هاي وحده بس اريدها 4 مرات سريعة. 2. هذا اللي راحن. هاي بعيد هذاك بعيد الفترة المباركة سويناها. 7 صعبة. صفحة. واقف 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 خلينا. صفحة 7 صعبة، صعبة صفحة 7. صح. اي يلا يلا روح 4 مرات. 7 شلون؟ صفحة 7 صعبة. اي صعبة صفحة 7. زين خليني اسال اخوي سؤال. اقول لك تقدر تقولها لو ما تقدر شيء؟ ما شيء. لا راح اعطيك هاي لبسها لان تمنيت اوقع. زحمة. تمنيت اوقع. زحمة. إيه. من حفر حفرة لاخيه وقع فيها. لا لا اتمنى الجيران يوقع فيها. يلا شنو؟ اريدك تقول لي صفحة 7 صعبة، وصعبة صفحة 7. ما دبر. ها؟ ما دبر. انا ادبر عمو انا. زين زين راح اسالك سؤال. اكو واحد صعد فوق العمارة، 7 طوابق 6 طوابق وشيت من عندها قبل على راسه، ليش؟ ضايج من الحياة. انتحر. لا. زوجة علي. انتحر؟ لا مو انتحر، هو اكو غاية من عندها. يريد يشوفها عالية. يلا قل له 7 طوابق. ما اعرف. يقول ما اعرف. شو تقولين؟ يقول ما اعرف. واحد صعد فوق العمارة وشيد قبل على راسه، ليش؟ هواي. ها شيد قبل على راسه. هواي. قد شو نفسه يموت. صعد بعماره 7 طوابق 8 وشيد قبل على راسه، ليش؟ ما اعرف. ها؟ ما اعرف. تعرفين؟ افكر بها. ها؟ لا. ها تعرفين ترديده؟ يلا. والله عيده. صفحة 7 صعبة، والنوب تقولين صعبة صفحة 7. صفحة 7 صعبة، أو صعبة 7 صفحة. غلط غلط. يلا سريعة، يلا سريعة. اطلع عم قوليها من جديد. صفحة 7 صعبة، النوب تقولين صعبة صفحة 7. صفحة 7 صعبة. ايه صعبة صعبة 7 صفحة. لا عم عيد عيد. زين زين عوفي هذا السؤال. اسأل السؤال ثاني. السؤال يقول اكو واحد صعد عمارة عالية وقبل شيت على راسه، على راسه، على راسه؟ اي ليش؟ حتى يخلص من هاي الدنيا. ايش فهمني؟ يعني هو حتى يموت غير يريد ينتحر. ليش؟ لا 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 اكو فد موضوع هو. اي حتى يخلص من مرته. ها؟ يلا زين راح اسال السؤال. اكو ملكه. اول ملكه خلت على الفلوس صورتها من هي؟ يمه ما اعرف. ما تعرف؟ ها عمو. علي ما اعرف بس خلف. زين ما اعرف. okay اذا ما اعرف اقول لكم خيرها بغيرها. اذا خلينا ننتقل الى عائلة اخرى ونقول السلام عليكم. السلام. شلونك عمو؟ زينة. احنا قناة سما الموصل فضائية، برنامج خيرها بغيرها. شاركين ويانا؟ اي. شاركين؟ اي. قول اشارك. اشارك. لا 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 على الكاميرا وقول اشارك. اشارك. شارك. السلام عليكم، كل عام وانت بخير. وانت بخير. حج ان شاء الله؟ لا. عريس؟ اي. ها؟ اي. شنو انت يابا؟ شنو تريد؟ عريس. لا لا بابا على الكاميرا اقول اريد. عم عريس. يا رب ان شاء الله عريس واحلى عريس بالعالم. زين يا عريس. خلي اسلم على الجماعة وبعدين ارجع لك يا عريسنا. كل عام وانت بخير. انت بخير، صحة وسلامه ان شاء الله. امنية تتمنيها تتحقق هسه؟ امي؟ انا ادري. الله. اي والله امين. ها ان شاء الله كل سنة وكل عام طيبين والشعب العراقي بخير ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. زين اريدك تقول لي يا اليوم هواية اللي قلت لهم شنو امنيتكم قالوا لي عريس. انت شنو امنيتك اليوم؟ والله لا ما علينا تقول والله مصدقك اني. اي نعم. اي شنو امنيتك؟ يعني هسه لو على المستقبل. لا لا هسه شو تريد امنيتك يعني؟ نحقق لك اياها يلا. ان ايه؟ ان يكون الامن والسلام. لا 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 مو ان يكون ان 70. انا اعرف الجواب. ها؟ انا اعرف الجواب انت تعرف الجواب؟ ايه. يلا اذا عندك معلومة تعرف الجواب. تفضل. ماشي؟ تفضل. اريدك تجاوبني. اكو واحد جاي يمشي بالشارع، هو شاب. ها؟ وشايل بجيبه سيم، ليش؟ سيم؟ اي. يمشي بشارع؟ اي. شلون الصحة؟ وين راح تسافرين؟ شو تضحكين؟ تعاي تعاي يمي تعاي. وين راح تسافرين؟ السلام عليكم. عليكم. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. تحقيق الاماني. على الجميع ان شاء الله. سمعت السؤال اللي سالناه اللي ما قال لنا الامنية مالته، يريد ان 70. اي. اريدك تقول لي اكو واحد يمشي بالشارع هو شاب وشايل بجيبه سيم، ليش؟ زين صرنا نغير السؤال. ها؟ صرنا نغير السؤال. زين اعطيني ترديده، راح اعطيك ترديده، قولي صفحة 7 صعبة. صفحة 7 صعبة. وصعبة صفحة 7. صعبة صفحة 7. اي؟ هاي شنو هاي؟ غير السؤال احسن. يلا تعالي تقولي لي اياها، تعالي تعالي يلا قولي لي اياها. صعبة صفحة صفحة. تعالي هنا تعالي هنا تعالي. صفحة. اوقف اوقف على الكاميرا على الكاميرا. ايه؟ صفحة. ايه؟ 7. إيه؟ صعبة. إيه؟ صفحة 7 صعبة. صفحة 7 صعبة. وبعدين شو تقولي؟ وصعبة. صعبة. صفحة 7. يلا 4 مرات سريعة. صفحة صعبة 7. صعبة. زين راح اعطيك هاي ورده، راح اعطيها الاحلى ورده موجودة اليوم بالزوراء. انت منو؟ قولي انا احلى ورده. منو انت؟ انا احلى ورده. والله عم انت احلى ورده. زين راح اسالك سؤال، اريدك تقول لي الملكة، اول ملكه وضعت صورتها على النقود من هي؟ تدمر. تدمر. إيه؟ ملكة تدمر؟ غلط. شو تقولين؟ لا ملكة زين، ملكة، أول ملكة وضعت صورتها على النقود، يعني على الفلوس، من هي؟ نعم بس خليني شوي أفكر. ليش واحد مني يفكر هيجي؟ زين زين باع الكاميرا وعلى السريع، على السريع كل تسوين، سوي حركة واعطيك جائزة. غمض okay، غمض عين وسدي عين بسرعة. الملكة فيكتوريا. شنو؟ الملكة فيكتوريا. ملكة؟ فيكتوريا. أول ملكة وضعت؟ نعم. زين، جوابي الصحيح 100%، بس أريدك هاك، هاي لك جائزة مقدمة من قناة سما الموصل الفضائية، لكن أريدك تباعين على الكاميرا وتسوين سدي لي عين وغمضي لي عين بسرعة. تدلل. يلا. حلوة حلوة، غمضي لي عين وسدي لي عين. إذا مبروك لك، وأيضا أنتم خيرها بغيرها، وكل عام وأنتم بخير. إذا أحبة المشاهدين، برنامجنا خيرها بغيرها انتهى لهذا اليوم. إن شاء الله يا ربي ابقوا انتظروني وحلقات أخرى من هذا البرنامج، برنامج خيرها بغيرها. انت غرامي كله، شمسي عمري وذله، فصلك هالعالم كله، حبك ما توه. يا حبيبي. أحبة المشاهدين. مستمرين وياكم والاعياد، اعياد عيد الاضحى المبارك، عادة الله علينا وعليكم وعلى كل العراقيين. اذا ويانا عائلة، نقول السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلون الصحة؟ الحمد لله بخير. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. حجية؟ ان شاء الله. حجية لو ان شاء الله. حلوة هاي، يعني اكو بيها اشكال، يعني شنو الاشكال فيها؟ لا ان شاء الله. متأكدة حجية؟ إن شاء الله. رفع ايدك للسما بالله. إن شاء الله. يا الله يا الله. قلت لها قولي حجية ورفع ايدك للسما. لا أنا ما أريد حجية. ايش تردين؟ أريد عروس. عروس. يا رب، ادعوا لها يا بنات. يلا دعاء دعاء دعاء. خلينا شلون؟ إن شاء الله. شنو؟ قسمة الزينة. قسمة الزينة يا رب، هم ندعي لك احنا. هسه المشاهدين هم يدعوا لك، يقولون يا رب القسمة الزينة. أمنية تتمنيها تتحقق، ما تحققت لك على مدار السنوات الماضية؟ أول شيء يعني أتمنى الأمان طبعا. نعم. أي. هذا على الصعيد العام، أريد أنت على الصعيد الشخصي، أنت يعني أنت تتمنين فد شيء إلك. النجاح. تنجحين إن شاء الله يا رب، ناجحة طول عمرك. كل عام وأنت بخير. أنت بخير. ايش قد عمرك؟ يعني؟ مواليد.